في النهاية بتكتشف إنه كل اقتراحاتك راحت تحت بند ما بنقدر نغير الآن، بعدين بصير خير وبعدين مش هيجي، وبنحط عليك نقطة عند الإدارة إنه أنت مش متعاون متذمر. وهاي على فكرة صارت معي شخصيا بإحدى الوظائف اشتغل فيها سابقا، شعور كثير حقير لأنك أنت ما بتقبل الظلم، والوحيد اللي عندك الجرأة والشخصية والصدق